حدثنا علي بن عبد الله، حدثنا سفيان عن عمر عن طاووس، عن ابن عباس قال: سمعت عمر رضي الله عنه يقول: قاتل الله فلانا، ألم يعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله اليهود، حرمت عليهم الشحوم، فجملوها فباعوها. تابعه جابر وأبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم.